يجتمعون في داخل الدار عيال ابي عبد الله، واحد ينظر الى الاخر يقول له نريد ابونا اليوم، كلنا نريد ابونا. بويا ولد الليلانا وريد هنا الليلانا نعدل الديوان تقل من بعد نعدل الديوان. انا للفاقد لاخوان خويا، انا يفيد البكي للفاقد لاخوان. الفاقد اخو يفيد البكي. الله الله، صارت مساجلة بين زينب وبين زين العابدين، لكن اتدخلن بنات الحسين مباشرة يسولفن ويا زين العباد. قالن ما وصاش بينا خويا ابونا من مشى، لكن اكو في داخل الانسان دافع. قال بويا عزازهن عزازهن ثاري كلش علينا عزازهن. بويا ما لايقنا ترى ما ودعانا بويا وداعي الابو ما ودعاه. خاف واحد يلومك. قال ينقط محنا ثار الابو